نخلص الامتحانات ونبقى براحتنا بقى. ده انا نفسي انام براحتي واصحى براحتي بعد الامتحانات. ماما ازعى يا ماما. ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه في ايه؟ انتوا كويسين؟ ايوه يا ماما، بس يلا اصحي. اصحى ليه؟ هي الساعه كام؟ الساعه 6 يا ماما. يا ولاد اللذينه، ده انا كنت في المدارس كنت بتحايل عليكم وما تصحوش غير بضرب الشبشب. هنعمل ايه يا ماما؟ هنعمل ايه بقى؟ احنا جعانين. ماشي. اوعى بقى يا رخم، اوعى بقى يا رخم، مش هسيبك. اوعى انت، اوعى انت يا واد يا بت، حرام عليكم، دماغي صدعت. ماما عايزه اكل. ماما انا عطشانه. ماما زهقانه عايزه اخرج. ماما انا عايزه لعبه جديده. جعان عطشانه وزهقانه. ماما انا عايز بلاي ستيشن. ماما انا عايزه ادخل الحمام. جعان زهقانه